الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله وبحمده بكرة وأصيلا. باقون نحن وهم لهم أن يعبروا، ليس لهم إلا أن يتركوا أنقاضهم وأن تستمر الثورة. هنا أهالي خان السبل، هنا الأحرار، هنا الثوار يكتبون للتاريخ ملحمة جديدة، يرتلون سورة الفتح والتحرير. 28/6/2012. الله أكبر. مشبوهة وقيامة مقسومة ورفات، ما بيننا ليس الحوار وإنما ظل لخيمة لاجئ وشتات. عبث الرصاص طبيعة المنفى، وهابيل القتيل وقاتل وغوات، ودم بلا ذنب وذنب من دم، ويد مخطبة ومعتقلات. 50 عاما والطوارئ لم يزل قانونها، وعلى الربيع جبات. من غرفة التحقيق حتى غيرها يكفي لتعلن ثورة مأساة، يكفي لنعلن جرحنا العربية في وجه البلاط، وتبدأ الثورات. الثورة الكبرى تمرد شاعر يغتاله باسم الولاة لحات، هي لا إذا نعم الدنيا تبايعت في مجلس نوابه عاهات. سنظل رغم الجرح نعلن ضوءنا، إما الشهادة أو تعز. أجل، أجل، 50 قد مرت عجافا وتنتظر السنابل والجبات، فما عاد الغمام ببعض ماء ولا ورد ولا صدر الرعاة، إلى أن قام طفل دون عشر تسبح في يديه الأحجيات، يوجه دفة الدنيا ويبني لوجه الله ما هدم الطغاة، يقابل بالأنامل تاج كسرى، كذلك تقلق الجبل الحصاة. بنا التاريخ يفتح باب عمر ويفتح ما تبقى المعجزات. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.